راح تبدي الغيرة. اشتغلت رحمه الله وهي صغيرة، قلت له عمي جيبها وتعال ماشي. فشفتها زنوبه، تحياتي الها، شفتها يعني فد شي حلو نازك، بس حكيها يعني من تحكي ابد ما تشلع القلب، يعني مو فاهيه بس نازكه. انا ما قلت فاهيه بس انا ما نازكه. قايل. اي. بس هي تشلع البطن. اذا بيتك يحترق وتقول لك احترقنا، اقول لك احترق. فجتي زينب وياه، طلعنا سفره، اخذتهم سفره. كان يقول صباح شهوده خلينا ناخذ صور، قلت له يلا عمي ناخذ. قالها زينب خذي لنا صوره. فهي وقفت هيك اذا تاخذ صور هيك، طبعا تباوع، قالت له دنا شوية يمها. كان يقولها، قالها صباح يباوع من مرته خايف من يمي هيك يرجع. قالت له مو دا اقول لك الدنا ايش بيك؟ شو تسوي له؟ كان يتدنى الدنا كلش بصفي. كان تقول له دخذ بوسه يا حظ هي فرصة.